ودائما معكم بالعيد منتقي أن تحرص في عصمة مدينة الدار البيضاء الكبرى للسباق فهاد الحبل ديال جمعية البيئة لحمام السباق لموسم 2015. وأيضا سويكة محمد تحية للأخوة اللي قاموا بالبناء أمنوا بناء حسن مع جميع في الخضراء واللي كان في الفرق جعل الفرق بعد الله في الوصول إلى ما وصلنا إليه الآن. نشكر كل المسؤولين وكل من ساهم في تنظيم هذه المسابقة ودائما في إطار التكريم نريدي على هشام المستقي فليتفضل مشكورا. وأيضا محمد بناوي وعبد المجيد مرد وأمين كسا أمين فبيح ويوسف الرياض. دون أن ننسى الأخ العزيز جمعية البيئة الخضراء لحمام السباق فدى الحفل السنوي لتوزيع الجوائز على الفائزين لموسم 2015 ودائما معكم العيد متاجئ أن تغرس في مدينة الدار البيضاء الكبرى لحمام السباق. وسلم لهم الجائزة الأخ المختبر والعزيز